la configuration de l'SNMP. En gros, on va le diviser en deux parties. Donc une partie, on aura packet tracer, ou une partie qui est plus avancée, on aura GNS3. Donc Nord 1 routeur, un switch MLS, un ordinateur, et je les lis. Donc le client, je vais configurer l'adresse, donc 10, 10, c'est bon, /8. Le client ici, il y a un service MIB Browser. Là, normalement, il va jouer le rôle de le serveur ou le gestionnaire SNMP. Il est tout simplement un ordinateur عادي كتجرو، يعني ماشي un serveur. Le serveur ما فيهمش شي حاجه هنا، وفي الديسكتوب ديالهم ما كاينش داك البي براوزر. D'accord. Donc, pour cela, un ordinateur, ماشي un serveur. La première des choses, donc, on va configurer le routeur ou switch انهم يكونوا des agents SNMP. Donc دابا عندي le gestionnaire مع configuré هما موجودين déjà في packet tracer، انا كتقدر تخدمو comme gestionnaire. Donc كتبقى لك la partie configuration ديال les agents. Donc en gros en premier غادي نبداو version 2. La version 1 c'est pas تقريبا بحالها، version 2 il vaut mieux. Donc 2C نبداو بها باش نشوفوا la partie community, comment on peut configurer. يعني بحال دابا الا كانت في ان réseau interne وما عندكش دي سوسي دو سيكوريتي، و يعني تقدر دير هاد لا ستركتور ديال اس ان ام بي افيك لا فيرسيون 2 سي سو بروبليم، لان ديجا سهله في لا كونفيغوراسيون، ما غتحتاجش لك بزاف ديال الوقت، و اي بلو فلويد رابيد حتى في يعني في الفونكسيونمون ديالها اللي رابيد. باغ كونطخ الا كنتي في ان ريزو اللي شويه مقلق من لا سيكوريتي ديالو، او لا جو نسي با دي انتر ريزو او لا، هذا ايفو ميو تكون لا سيكوريتي يعني لا فيرسيون 3. غنبداو بلا فيرسيون 2 اللي اون جينيرال 2 سي، لا فيرسيون 2 سي qui est pris en charge في les dispositifs Cisco. ونكونفيغوريو نبداو بالروتور الاول. دونك en mode config les commandes كلهم كيبداو ب snmp ديال 6 سيرفر. الا درت هنا بوين قال لي يلاه عندك لا كوموند كوميونيتي، هي اللي نقدر ندير. دونك هنا enable snmp set community string and access
بريفيوس نو اكسس. المهم هنا سي ان اكسي عادي كوميونيتي نعزل ان mot وهذاك البريشيرد كي اللي غيكون بيناتنا il fait la différence entre minuscule وماجيك بحال un mot de passe tri arobase 1 2 3 فوالا. هنا قال لي هاد لاكسي ديال هاد اللي بغيتي تعطي لو جيستيونير واش il est read only ولا read write. read only سادير عنده حق سولمو يطلب ليا دي زانفورماسيون ونجاوبو على لي فالور ديالهم. read write عنده الحق انه يدير ان سيت عقلتو على السيت يعني يكتب يبدل لي فالور. دونك لا ميم شوز il est يعني ريكوموندي اننا نخدمو بالريد read write read only plutôt pardon. هاد read only انت نورمالمون الا بغيتي تبدل لي فالور سير بدلهم في لي ديفايس ابار الا كانت عندك اون اوتر استراتيجي دو جيستيون بغيتي ان parfois tu es amené انك دير دي موديفيكاسيون يعني ابارتير من لو جيستيونير سي ان بي à ce moment là تقدر تاكتيفي des communautés spécialement conçues pour يعني تعطي un mot de passe بحال دابا هاد 3 1 2 3 يكون read only وتعطي un autre mot de passe اللي شويه compliqué يكون pour read write يعني بحال تكري هاد لا كوموند دو غير read only par défaut بحال دابا لي سيرفور اولا ميم لي زاجون عندهم ان مو كلي هو public le mot public en anglais public P-U-B-L-I-C d'accord. بغيتي تستعمل لو مو بحال دابا بالنسبه للريد اونلي بيبليك هذا وبالنسبه للريد رايت دير ان اوتر مو دو باس دير هنا il vaut mieux ما نوتيليزيش داكشي اللي بار ديفو بحال دابا واخا هنايا ريد اونلي نقدر ندير 1 2 3 يعني نبدل لو مو دو باس. فوالا قال لي هنا SNMP agent on host router is undergoing warm start يعني بحال هو بار ديفو غادي يبدا يصيفط عطاني واحد سيسلوغ وهذا ديال يعني ديماراج ولا ديماراج اشو بحال هو مديماري شو وهادو نورمالمون هما لي تخاف اللي يقدروا يبداو يمشيو لي سيرفور سكون ابلي لي تراب non sollicité ou la même بحال ملي كتكونفيغوري كتقولي الا غوديمارا هاد لو ديفايس يمشي يصيفط واحد لانفورماسيون جيستيونير يقول لي راه ديماريت والوقت فوقتاش ديماريت سي لا ايتي اريتي يصيفط ان اوسي ان انفورماسيون ولا واحد لا تراب ميساج تراب الجيستيونير يقول لي انا راه جو سوي دابا راه جو سوي اون تران دو ساريتي. المهم دي زانفورماسيون كوم كيما قلت نقدر نديرو لا ميم هادي باغ اكزومبل نقول ليه تري اروباس 1 2 3 4 5 6 ريد رايت ان اكزومبل يعني وحده 1 2 3 ريد اونلي وحده هادي لا كوموند كي اوبليغاتوار اون سول كوموند ها SNMP سيرفر كوميونيتي تعطي لو مو دو باس وديزيني واش ريد اونلي ولا نو يفو ميو ريد اونلي سكي اوبليغاتوار داكوغ. هادو دابا اللي غندير نو سون با اوبليغاتوار غير باش نتعرفوا على لي كوموند اللي يقدروا يمشيو مع مي جو سي با في ليكزامان اللي طلبوا لك بحال دابا انك تكونفيغوري لوكاسيون ولا لوكيشن او الكونتاكت خاصك دير لا كوموند. انا واش نتعرفوا على لي كوموند نديرهم مي هما بوغ لا كومونيكاسيون بين السيرفور ولاجون هادي سولمون الي سوفيزونت. هاد الاولى اللي درت دونك SNMP جو في فوا SNMP سيرفر وديجا هنايا ما كاينينش لي كوموند كيما قلت الا درت بوين دانتيروغاسيون كاينه وحده
هما راه كاينين دوطخ كوموند. دونك هذه هي لا ليميت باش نبين لكم لا ليميت ديال باكيت تريسر. داكوغ. دونك سي تري سامبل هنايا لا كونفيغوراسيون ديال في باكيت تريسر ديال الكوميونيتي ولا ديال اس ان ام بي فيرسيون 2. لا ميم شوز في السويتش. السويتش يكون ام ال اس لان لي زوتر سويتش جو كخوا ما تيجريوش هاد لي كوموند. ام بي سيرفر حتى هو سي لا ميم شوز. دونك كوميونيتي نعطيو لا ميم شوز. دونك تري باز 1 2 3 ماشي هو اللي بدا، غير خاص كل سيرف كل ديسبوزيتيف غادي تزيدو في باش دير ليه لا كوليكت دانفورماسيون تعطيه مو دو باس ديالو باش ما نكثروش لي مو دو باس. tu n'es pas obligé تقدر دير ان سول مو دو باس لواحد لونسومبل بحال دابا لي روتور دير لهم مو دو باس واحد، لي سويتش دير لهم مو دو باس واحد، اولا لو تو لي بيريفيريك ريزو كلهم دير لهم ان سول مو دو باس. دونك سي افو دو وتا هو ندير ليه ريد اونلي. فوالا تا هو كيصيفط واحد لاطخاب انفورماسيون سي بون. نمشي دابا هنا نميب. دونك غوماركي الام اي بي لا باز دو دون اللي عنده هي اللي قلت لكم نقدروا نخدموا بلا باز. كل جيستيونير كتكون عنده اون باز نقدر تيليشارجي كما قلت دوطخ باز. دونك انا سي بيسكو سي سيمولاسيون ما كيعطينيش لا مان انني نتيليشارجي. وهادو هما لي نيفو اللي كاينين. دونك داكور هما ديال لي روتور هي ايزو ديال سيسكو ديالها وديال لي سويتش دايرهم بوحدهم. المهم هذه اورغانيزاسيون ديال سيسكو سيستم دون لي زانفورماسيون. دونك قبل جو في كونفيغوري شكون هو لاجون الاول نعطيه لادريس. دونك جي با انكور كونفيغوري لي ادريس. انترفيس جيجا 00 نعطيها اي بي ادريس شي ادريس اللي عندها لا كونيكتيفيتي مع لو جيستيونير. دونك 10 255 00 خلينا /8 نو شات داون دو بينغ 10. نشوف واش كنوصل للجيستيونير. جيستيونير عطيتو 10 سي بون درت لا ميم شوز في السويتش نكري اون اس في باش نعطي ادريس اي بي. دونك ندير فيه اس في لان اي بي ادريس نعطيها 10 2 0 0 شات داون. فوالا دونك تا هو كيوصل. Maintenant la configuration ديال donc advanced première adresse ديال الكليون هي 001. donc 161 راه par défaut تيخدم 61. read community اللي درت هي tri majuscule arrobase 1 2 3 و write community هي حتى هي tri arrobase mais 1 2 3 4 5 6. وهنايا شنو هي لا فيرسيون اللي خدمتي بها؟ هنايا 2 اوكي.
دونك نمشيو une information. Internet management, MIB2, système. Je ne sais pas, on les système name. Name. Attendez. Remarquez mes sélectionné de système name. J'ai oublié هنايا الفوق الOID. 1.3.6.1.2. هذا هو الOID. وفي الاخر bien sûr كيدير 0. C'est une structure ديالو باش بحال كيطلب l'information هي هذه. هنايا عندي get bulk اولا set. نديرو get وندير ليه go. remarquez جاب ليا لو نون ديال حيت ما بدلتش انا الا عقلتو ما بدلتش لو نون هنايا بقى سميتو راوتر. داكوغ بدل ليه هنايا لو نون هوست نيم نسميه R1. نعاود نطلب نقول ليه get go. remarquez هو جاب ليا R1 c'est-à-dire انا en tant que gestionnaire SNMP سيليكسيونيت واحد OID وقلت ليه عطيني لا فالور ديال هاد OID صافي صيفط ليا لا فالور هي لو نو ديالو هو R1. دونك لوكيشن كونتاكت ما كاينينش هنايا. ديسكريبشن نديرو لها حتى هي جو. فوالا ديسكريبشن قال لي سي ان سيسكو ايو سوفتوير. كبروا شويه هذا يعني ليماج ديالو شنو هي فيرسيون 15.1 ريليز. داكوغ لا ديسكريبسيون ديال السيستم اش من تيب. نرجع للنيم جو ها هو R1. دابا الا قلت ليه set قال لي شنو هو لا فالور شنو هو لو تيب ديال لا فالور بحال لا بروغراماسيون يعني هذيك لا فالور اللي بغيتي تدخل واش الي بينير الي تكست الي chiffre. هنا c'est un string octet string. le nom c'est un chaîne de caractères. دابا نقول ليه سميه ليا RTR-S5. bien sûr خاص يكون عندي l'autorisation انني نكتب. راه هي اللي درت تما read write. دابا غنقول ليه get نعاود نقول ليه get le nom. شوف بعدا واش بدلو هنايا. دونك لو رايت كوميونيتي نفيريفيو لو مود دو باس اللي عطيت. tri arobas 1 2 3 4 5 6. tri arobas 1 2 3 4 5 6. ok. Sept. Voilà, remarquez. ها هو بدلها. نعم. داكوغ. إلا مشيت دابا غيالمون لو روتور خصني غير ندير اونطري. ها هو بدلها ديريكتومون. سكيفي نقدر نكونترولي يعني لي بيريفيريك اللي عندي في الريزو ونقدر ميم نكونفيغوري او نبدل لي بارامتر جو موديفي لي بارامتر ديال لي بيريفيريك غير بيان سور جو دوا افوار لا بيرميسيون. بحال هنايا جا اكسبري عطيت لا بيرميسيون ديال ريد ورايت باش نقدروا نبدلوا اون انفورماسيون. كور كاين هنا لي زانترفاس. تشوف درت ليها get
go. Voilà, عطاني هنايا الانديس ديالها. لي طابل اونطري go حتى هي get. لي زانترفاس اللي كاينين ديسكريبسيون جيجا 00 جيجا 01 ديسكريبسيون ديال الطابل. لي تيب ديالهم كوبر جيجا ايثرنت يعني سي دو كابل كويبر. الام تي 1500 اوكتي ديال الام تي يو كل انترفاس. لا فيتيس سبيد ها هي دونك بيسكو سي جيجا سي دونك يعني ان مليار. هنا دايرين نورمالمون سي ان انترفاس فاست هادي 1 مليون دو بس لا فالور هنايا اوميغا دونك المهم عطاني اون فالور ديال الحساب. لي زادريس فيزيك هما لي زادريس فيزيك ديال كل انترفاس يعني لادريس ماك سي دو سي ماركي دونك اشاك فوا كيبدل هنايا الاو اي دي و تيجيب لا فالور بحال سي اون دوموند اللي كيسولها لاجون و لاجون كيعاود يصيفط. نعاودو نديرو اون كونفيغوراسيون ديال سويتش هو 10002 دونك ما عطيتوش هاد الرايت باسكو فيه يعني والو خليت ليه الريد كوميونيتي بحالو بحال. دونك نشوفو سيستيم نيم جيت جو دابا جاب ليا سويتش داكوغ. اف اندكس اللي فيه سويتش شحال من انترفاس لي زانترفاس كامل اللي فيه. نشوف لا ديسكريبسيون ديال سيستيم ديسكريبشن. فوالا دابا قال لي سيسكو ايوس سي 31 دا دونك سوفتوير سي ان سويتش فيرسيون ديالو 2.2. غير هنا دابا ما عنديش لا ما انني ان اكزامبل نبدل داكوغ. علاش؟ حيت ما عنديش لوتوريزاسيون بيان سور. واخا ندير اي حاجه ورايت كومينيك كان نوت بي امتي داكوغ. علاش؟ حيت ديجا هادي درتها خاويه. واخا ندير ان مو دو باس اللي ما عارفوش انا غيقول لي ايرور ديال مو دو باس لان ما عندي بحال ما عنديش لوتوريزاسيون انني ندير نكتب او لا اكريغ في لي فاريابل داكوغ. دونك هذا حد باكيت تريسر. دونك لانفورماسيون تقدر ديرها اما فيرسيون 1 فيرسيون 2 واخا انا كيعطيني فيرسيون 3 ولكن ما عنديش لا ما انني كونفيغوري هاد كيقبلش ليا لي كوموند ديال لا فيرسيون 3 داكوغ. دونك باكيت تريسر سور مو تي بي بازيك عادي ديال اون سول كوموند هي اللي شفنا. دونك اس ان ام بي سيرفر يعني اس ان بي تيري 6 سيرفر كوميونيتي كتعطي لو نون ديال الكوميونيتي هذاك البريشيرد كي وتقول ليه واش ريد اونلي ولا ريد رايت. هذوما لي كوموند اللي سون يوتيليزي في باكيت تريسر. ولا بغيتي ديرو يعني نيمبورت كيل ديسبوزيتيف تزيدو هنا دير ليه لا ميم كوموند كونفيغوري لي كليون باش يوصلوا حتى هما لهذوك لي بيريفيريك وشغل بدات اجوتيهم كاملين هنايا. هنا ما كيعطينيش انني اجوتيهم كلهم كيعطيك بواحد حيت سي با ان فري جيستيونير. هما ان فري جيستيونير يقدر يعطيهم ليا ناجوتيهم كاملين او لا ميم كاين دي جيستيونير اللي دير اون ريشيرش على لو ريزو كامل. بحال دابا عندي من سلاش 24 يعني من 1 حتى ل 254 كيقدر يدير واحد لا ريشيرش عليهم كاملين ويقلب عليهم ويجيبهم الا كانوا بيان سور ماكتيفي فيهم لاجون دو ريلي وفيهم لو ميم مو دو باس. فوالا دونك حنا سكي نوز انتريس باش نديرو لا فيرسيون 3 GNS 3.
Donc de même, je vais ajouter un routeur ou la même chose, ajouter un commutateur configurable. ماشي هذاك اللي كاين par défaut l'Ethernet switch هذا mais c'est un switch configurable اللي أنا je l'ai ajouté في GNS3. Ou bien sûr, je vais insérer un nuage, je vais le lier à une machine virtuelle اللي فيها غيكون le gestionnaire. Donc avant de configurer, il doit être lié le VNet2. Donc comme d'habitude, بحال اللي كنخدموا ديما. OK نبدلوا لها host name نسميه NMS gestionnaire NMS. ناخذ شي سامبول لي ناخذ un serveur, moi, là, un poste, là, il va jouer le rôle d'elle. Voilà, je connecte. Je démarre les vérifier. Comme nous je là la machine réelle qui est Windows, la machine virtuelle Windows 10. Donc il y a plusieurs logiciels si vous voulez dire le rôle de gestionnaire. Donc il est gratuit, donc il est payant. Donc à la حسب l'entreprise, bien sûr quelque chose qui est beaucoup plus avancé. Qui est le payant. وكاين aussi des versions open source sous Linux اللي تاهم يقدروا يخدموا en tant que serveur SNMP. دونك نخدموا هذا كاين هاد SNMP B وهاد باور SNMP gratuit داكور نستافدوا منهم. هذا مزيان لان ديجا كيعطيني الميب بلي نو يعني كاين شي اس ان ام بي سيرفر يعني غراتوي كيعطيك غير لي او اي دي. هذيك الاو اي دي خاصك تاخذهم وتعاود تمشي للسيت ديال بحال دابا ديال سيسكو ولا ديال لي سيت سور انترنت وكاين دي كونفرتيسور او لا اللي كيعطيك ليكيفالون ديال هذاك الاو اي دي. سكيفي غير انت او اي دي عندك ولا غترجع لك الطراب باو اي دي ما عارفش de quoi il s'agit. لا هنايا نورمالمون عطاوني اون بيتيت باز ام اي بي وفيها لي نون يعني او اي دي زائد شنو هي لا سينيفيكاسيون ديال. حيت كما قلت الا ما عرفتيش واحد الاو اي دي كتقدر تاخذو بحال دابا هذا وتمشي لان سيت سور انترنت تشوف اما فيريفيكاتور او اي دي او لا لوكاليزاتور او لا ترادكتور. المهم كاين ميم سيسكو عندها واحد لو موتور دو ريشيرش ديال او اي دي تقدر تدخل لو سيت ديالها المهم كيعطيك لا كوريسبوندونس ديال ان او اي دي شنو كيعني. فوالا دونك هذا هو شوفوا لادريس هنا هي 2.10 دونك configurer en fonction de l'adresse. Donc la première chose il y a l'interface fast ديال الروتور fast 00 IP adresse 192.168.2.1 255
255 no shutdown. ونشوفوا واش كيوصل للسيرفر 168.2.10. سي بون يوصل ليه. ولا ميم شوز نديروها في السويتش فيس فيلان IP adresse 192.168.2.2/24. Ping. C'est bon, tu vois qu'il وصل switch. نبداو دابا في لا كونفيغوراسيون ديال SNMP الروتور. دونك قلنا ديما SNMP-serveur. Remarquez d'abord le point d'interrogation. شوفوا la différence بينه وبين باكيت تريسر. Les options اللي عطاني في كيمشيو مع زائد هادو كلهم سي دي زوبسيون اللي كيمشيو مور SNMP serveur. الا بغيت نكونفيغوري بحال غنكونفيغوري ال1 ولا ال2 هي عندي هاد كوميونيتي حتى هي لا ميم شوز. داكور. Mais d'abord, on va configurer la version 3. Donc, pour configurer la version 3, la première des choses, c'est créer un groupe. Un groupe. Un groupe, je vais mettre dedans les utilisateurs. D'abord, principe de SNMP version 3, on crée un groupe où les autorisations qu'on attend le groupe. De telle sorte, on a créé un utilisateur, une fois que le groupe, avec l'utilisateur, il va hériter les permissions du groupe. D'accord. Donc, أول حاجة ندير هي créer un groupe. Je ne sais pas نسميه admins. يعني un groupe d'administrateurs admins. هنايا je définis شنو هو la version. Donc حيت إلا درت هنايا حيت الجروب نقدر نكريه غير هادو سي با اوبليغاتوار. Donc maintenant دابا avec version 3 c'est obligatoire. نبين ليه بأنني بغيت نكري un groupe. Mais la version que je vais utiliser في SNMP هي version 3. Point d'interrogation. Voilà. احنا رجعنا لهذاك الطابلو اللي كنا شرحنا في التيوري tout à l'heure. قال لي واش بغيتي l'autorisation اللي تعطي للجروب واش os شنو هي os group using the os no priv security level. C'est le niveau de sécurité هي os no priv. شنو هي os no priv؟ قلنا os ça veut dire les protocoles de hachage. Ou priv, ça veut dire le protocole de cryptage. Nigalia os no priv, ça veut dire غادي يعطيني لا ما انني نعزل شنو هما لي بروتوكول دو هاشاج مي ما عنديش الحق انني ندير لي بروتوكول دو كريبتاج. هذه هي os. Par contre الا قلت ليه no os شنو قال لي no os group using the no os no priv. يعني بحال خدام واخا دابا انا عزلت ليه فيرسيون 3 بحال خدام فيرسيون 2. يعني ni autorisation, ni autorisation, ni intégrité, ni confidentialité, n'est pas sécurisé. Ou la priv. Priv, قال لي os priv. Ça veut dire غادي تشغل les protocoles de hachage plus les protocoles de cryptage. احنا ناخذ la plus sécurisée هي priv. Donc نقول له priv en interrogation. La même chose. عطاني هاد read, write, notify match وقال لي access. Ça veut dire نقدر نكري une access list, c'est pas obligatoire. تقدر تكري une access list اللي بحال دابا ديفيني فيها شكون هو لو سيرفر يعني ندير فيه لادريس اي بي ديال السيرفر NMS. داكوغ. بحال دابا الا درت ليه access نعطيه السميه بحال دابا شي اكسس ليست ماي ACL. وهاد ماي ACL مي غنكرييها بحال دابا سي اون ACL نومي ندير فيها بيرميت لادريس اي بي ديال لو سيرفور NMS. هنا غير باش تحدد فريمون شكون هو اللي عنده الحق ياخذ لي زانفورماسيون من عند هاد الروتور. من بعد الا بغيتو نكتفيو غير بالتريف. من بعد je dois SNMP serveur
نكريي ان اوتيليزاتور يوزر نسميه جواب دونك اس ان ام بي سيرفر يوزر هاد l'utilisateur غادي je vais le mettre il va être membre de quel groupe هاد groupe اللي créé tout à l'heure سميتو admins version 3 c'est une répétition غير هنا دابا الا درت بوين d'interrogation قال لي access تاهي لا ميم شوز نقدر ندير access list os شنو هي os نبدا اول حاجه بوس حيت ديجا عزلت انا الجروب انه فيه بريف الا قلتو بريف كيعطيني بروتوكول دوتونتيفيكاسيون ولي بروتوكول دو كريبتاج هنايا اوس كيعنيو بيه شكون هو لو بروتوكول دو هاشاج اللي تو فا اوتيليزي دونك الا درت بوين دانتيغوغاسيون نمشيو بوين باش نفهمو قال لي واش بغيتي دير ام دي 5 اولا الاس اش دونك الا عندكم اختيار بين هاد الجوج يفو ميو دير اس اش داكوغ ندير بوين دانتيغوغاسيون قال لي دابا عطيني باسورد يعني هاد الاس اش غتكون عنده واحد لو مو غنعطيه واحد لو مو اللي غادي يخلطوا البرانسيب ديال الهاشاج غادي يخلطوا بالاس اش باش يخرج ليا واحد القيمه دونك لو بروتوكول دو هاشاج اللي اختاريت هو الاس اش غادي نعطيه واحد لو مو اللي غنختار انا بحال ان مو دو باس غير باش نعقل عليهم يعني اوس غيبدا با عزلوا لي بغيتو دونك انا غير باش نعقلوا عليهم arobase 1 2 3 يعني لو مو دو باس ديال الاوس هو ا يعني كيبدا با او هنا اوس حتى هي كتبدا با داكوغ من بعد غيقول لي شنو هو لو بروتوكول دو كريبتاج هي بريف الا درت بوين دانتيغوغاسيون قال لي شنو هما لي بروتوكول دو كريبتاج اللي بغيتي واش 3 دي اس ولا تريبل دي اس ولا اي اس دونك الا خيرونا بين هاد الثلاثه يفو ميو نعزلو اي اس لانه هو البلو سيكوريزي كان عندك غير الدي اس تريبل دي اس عزل تريبل دي اس كان عندك غير الدي اس راه ما عندكش اوتر شوا تعزل دي اس دابا على حساب لي لا فيرسيون ديال ايوس اللي خدام فيها دونك انا عطاهم لي ثلاثه جو في يوتيليزي اي اس غيقول لي اش من بيت بغيتي دونك واش 128 ولا 192 نعزلو ما حنا كنديرو ان تيست ناخدو الصغيره ولا ميم شوز غيقول لي عطيني المو دو باس فوالا وورد حتى هو بيسكو دابا انا خدام في بريف غيبدا بي ماجيسكول وندير arobase 1 2 3 كما قلت هاد arobase 1 2 3 وهاد p arobase 1 2 3 c'est un mot de passe اللي غتختاروه نتوما انا غير بوغ اون بون براتيك باش نعقل عليهم يعني a arobase 1 2 3 باين c'est un mot de passe ديال يعني ديال os و p arobase 1 2 3 c'est un mot de passe ديال priv يعني ديال البروتوكول دو كريبتاج سي بون اونطري فوالا اوتوماتيكمون عطاني قال لي اليوزر هذا ماناج il a été créé persistent SNMP engine ما عطاني دي زانفورماسيون بان راه il a été créé هادو تاهما سي لي سكون دوا كريي من بعد باش نشوفوا لي كوموند اللي ما تعطاوناش في باكيت تريسر ديما SNMP server enable trap هنا هما هادو لي تراب شنو بغيتي تكونترولي ولا شنو بغيتي انت يعني السيرفر يكونترولي عندك بحال دابا جو نسي با سي بي يو هي سي بي يو يعني بدات يبدا يسولك على السي بي يو انت كديزيني شنو يسولك على اي بي شي حاجه على الفلاش المهم هادو هما لي تراب لي سينو الا ما درتيش هاد لا كوموند راه باغ ديفو كيديرهم كاملين سكي في لو جيستيونير الا سولك على نيمبورط كيل كومبوزون تجاوب عليه سينو نقدر نحدد بحال دابا انا الروتور نقول ليه لا ما تسولنيش حيت الروتور نورمالمون يكون عليه الدرك بزاف في الروتاج وهذا ما نبغيش حتى الاس ان ام بي كل مره يبدا يصيفط لي شي جات ولا
لا غنقول ليه عندك الحق الا تعرف بحال دابا غير البروسيسور شحال خدام ولا غام شحال اوتيليزي، هادشي اللي كاين. يعني تقدر تحدد في كل ديفايس شحال ولا شنو هما لي ترابس اللي يقدر الاس ان ام بي سيرفر يسولوا عليهم. دونك الا درت اونطري راه اوتوماتيكمون كيجي درتي هاد لا كوموند ولا ما درتيهاش راه بار ديفو كيجيبهم كاملين. لا ميم شوز اس ان ام بي سيرفر لوكيشن. بحال دابا غنقول ليه هاد الروتور فين كاين، ان اكزومبل بحال دابا الا خدينا نقول ليه سال 5 سال كنا تنخدموا فيها سال 5 يعني كاين في لاصال 5. اس ان ام بي سيرفر كونتاكت. شكون بحال دابا الا عندك مشكل شكون اللي تكونتاكتي بحال دابا فهاد الروتور ولا هذا، الا عندك شي مشكل ولا شي انفورماسيون بغيتي تعرفها شكون هو لو كونتاكت، اما دير اون ادريس ميل او لا كانت في اون انتربريز بحال دابا دي سيلول وانت كل جو سي با كل ايكيب مكلفه بواحد، كاين اللي مكلفه بلي فاير وول، كاين اللي مكلفه بالكونفيغوراسيون. هي دي نو بحال دابا ان اكزومبل. دونك دابا الكونتاكت هو انا سي بون. دونك كاين دي كوموند اللي نقدروا نداولوهم بحال هكا دابا غير باش نتيستي. الا مشيت ندير ان شو ران فوالا غوماركي لي زانفورماسيون ديال الاس ان ام بي اللي درت هما هادو اللي درت انايا، اللوكيشن الكونتاكت، هادو هما لي تراب اللي جابهم هو بار ديفو. نورمالمون درتهم ولا ما درتهمش كيجيبهم، يعني بار ديفو اون فوا كتكونفيغوري اس ان ام بي الا ما حددتيش شنو هما لي تراب اللي بغيتي اوتوماتيكمون كيجيبهم كاملين. فوالا غوماركي شحال من تراب يعني بريسك كلهم. فوالا ديال لا كونفيغوراسيون ديال. مي هنا الا لاحظتوا ما كيجيبش لي دوك لي زانفورماسيون ديال الجروب اللي كرييت ديال اليوزر. يلا جاب لي الاس ان ام بي واللوكيشن يعني الجروب بلوتو والاس ان ام بي، ما جابش لي داك اليوزر وشنو هو لي مو دو باس لي بروتوكول اوتيليزي. دونك بور سولا نديرو شو اس ان ام بي يوزر. هذه لا كوموند كي بيرمي دو فوار لي زوتيليزاتور اس ان ام بي اللي كريي شنو هما لي بروتوكول اللي اوتيليزي وكل اوتيليزاتور اش من جروب. فوالا قال لي يوزر نيم هو جواد، كيعطي واحد الانجين اي دي، دونك الستوكاج ماشي مهم. وقال لي هو الي اجوت واحد الجروب سميتو ادمينز ولي بروبريتي ولا لي زوتوريزاسيون اللي عنده واحد اس اتش اس اتش والبروتوكول دو كريبتاج هو اس 128. لا ميم شوز نديروها في سويتش. بغيتو حتى هو اكتيفي فيه لاجون اس ان ام بي. دابا كاع لي زاجون اس ان ام بي راه بريزون في بريسك تو لي ديفايس، غير il faut l'activer. دونك لي ميم كوموند غير كاينه اون بيتيت ديفيرونس في هاد السويتش. On va la voir. SNMP serveur, donc la même chose, je vais créer un groupe. ماشي ولا بديكول le même groupe, باش نبقاو conforme. D'accord, même le même device تقدر تكري plusieurs groupes. هذا الجروب je ne sais pas فيه نو اوس بريف، هذا الجروب فيه اوس بريف، المهم وهذا الجروب فيه دي زيتيزاتور، هذاك الجروب فيه بحال عادي لي جروب اللي فاش كتبغيو ديروا لي بيرميسيون داكسي. ادمينز حتى هو فيرسيون 3. هنا الا درت بوين دانتيغوغاسيون جاب لي سولمون الاوس ونو اوس نو بريف، يعني ما جابش لي البريف بحال يعني هاد الاوي وهاد اليوس ديال هاد الاوي ما كيجيريش الكريبتاج. مي كاينين دوطر سويتش اللي كيجيريوه. دونك هنا عندي الاوس، دونك دابا هي لا بلو سيكوريزي، دونك ما نديرش نو اوس لان نو اوس ما كتقول لي نو اوس نو بريف بحال خدام فيرسيون 2. اوس قال لي اوس نو بريف يعني غنعطيك البروتوكول دو هاشاج مي ما نعطيكش البروتوكول دو كريبتاج. دونك
باسكو هي لا بلو سيكوريزي في لي زوبسيون اللي عطاني غنختارها. ولا ميم شوز اس ان ام بي سيرفر يوزر. Bon, نختار le même utilisateur. ماشي هو اللي بدا aussi. Vous pouvez créer d'autres utilisateurs. Donc اش من جروب. Donc admins version 3. Donc هذا هنا point d'interrogation. قال لي دابا هنا غير اوس ما بقاش كيعطيني. دونك هنا اوس point d'interrogation SH point d'interrogation حتى هو ندير ليه grand A arobase 1 2 3. يعني هذا سي ان مو اللي تقدروا تختاروا كيما بغيتو. حنا قلت غير باش نبقى كونفورم. اوس يعني كتبدا ب ا نعطيه ا arobase point d'interrogation سي بون. قال لي تقدر دير كرييت حيت ما عطانيش ديك بريف لان ديجا لو جروب ما فيهش بريف. جروب فيه غير اوس. يعني قال لي حبس لي عند البروتوكول دو هاشاج. سي بون تا هو لا ميم شوز. نقدر نبدا ندير اس ان ام بي كي ني با اوبليغاتوار. اس ان ام بي سيرفر لوكيشن جو نسي با. نبدلها غير باش نديرو التيست يبان لينا دو كو يساجي. سال 4 سويتش كاين في سال 4 والروتور كاين في سال 5 ان اكزامبل. و اس ان ام بي سيرفر plutôt voilà serveur contact نقول ليه نعطي هنايا ميل دابا ecgm.local un exemple. في هاد لي ايوس نقدر اوسي ندير اس ان ام بي سيرفر هوست. شكون انا هو هادي نورمالمون خدمتي فيرسيون 1 ولا فيرسيون 2 كيعطيها لك ماشي ولا بدا فيرسيون 3. هوست كدير شكون هو سيرفر ان اس ان ام بي. غير هنايا الا كنتي خدام فيرسيون 2 ولا فيرسيون 1 حدك هنا لا كوموند سي بون. هنايا بارفوا هنايا باغ كونطخ فيرسيون 3 ما عطانيش ندير اونطري. قال لي عطيني واحد كلمه. هنا خصني ندير ليه قال لك اس ان ام بي فيرسيون. تقدر الا كان الان ولا 2 دير غير الكوميونيتي اللي عزلتي سترينغ. باغ كونطخ الا كنتي خدام فيرسيون 3 خاصك دير يوزر نيم. يوزر نيم اللي درت انايا هو جواد وندير اونطري كو. بحال هكا تقول ليه لي طراب ديالي غادي نصيفطهم لهاد السيرفر. داكوغ. مي هنايا الا كنتي خدام عادي نقدر ما نديروهاش. هنا بحال دابا الا عندك دي زاليرت اللي قلنا نون سوليسيتي وبغى هاد الروتور يصيفطهم بلا دوموند. حيت ملي كتجيني الدوموند كنعرف شكون اللي صيفط لي الدوموند غنجاوب ليه نصيفط ليه الجواب. باغ كونطخ الا من تلقى نفسه هذا الروتور بغى يصيفط واحد لاليرت خاصو يعرف لمن غيصيفطها. دونك هنا ليتيليتي ديال هاد داكوغ سي با لا بين. فوالا دونك هادو لي كوموند. شنو اللي مهم قلنا هو الجروب. تحدد ليه شنو هو التيب دوتوريزاسيون اللي عنده واليوتيليزاتور تاجوتيه الجروب وديفيني شنو هما على حسب لوتوريزاسيون اللي اختاريتي شنو هي الاوس وشنو هو البريف الا كنتي اختاريتيهم بجوج. نمشيو دابا الجيستيونير. هو هذا لو جيستيونير. اول حاجه اس ان ام بي ايجنت. جو دوا كريي لي زاجون ديالي. داك بوطون دروا اد او لا تمشي للمنيو ديسكوفر اس ان ام بي اجنت سي لا ميم شوز. بوطون دروا اد اجنت. هنا كيقول لي واش هنا الا بغيتي دير اون ديفيزيون ماركي. دابا الا درت ليه هنا 250 ودرت ليه فايند غادي يمشي يدير
يقلب سينو ندير ليه اد اجنت نزيدو بيدي انا لي زاجون بحال دابا الا عندك بزاف ديال لي زاجون يفو ميو دير هاد فايند اوتوماتيكمون بحال ملي كنعطيه 207 بحال كنقول ليه دير لي اون ديفيزيون قلب لي من 1 حتى هو بحال دابا غيبدا يشوف واش 192 162 1 كاين 192 168 2 2 وكيدور بواحد بيان سور خصو يكونوا يكوريسبوند لديك لا كونفيغوراسيون اللي درتي كي تيقلب عليهم وتيجيبهم في لا ليست تقدر تقول ليه بار لا سويت اجوتيهم لا ما غاديش تاجوتي بواحد حنا دابا بيسكو عندنا غير جوج غناجوتيهم بيديا الاول هو 192 168.1 باردون بوان 2.1 اللي هو الروتور وهنايا البروتوكول راه هو 161 ماشي مشكل هنايا لي فيرسيون انا اختاريت فيرسيون 2 اون فوا كتسيليكسيوني فيرسيون 2 روماركي الا كنت درت فيرسيون 1 يلاه كيعطيني الكوميونيتي درت فيرسيون 2 لا ميم شوز كوميونيتي باغ كونطخ الا درت فيرسيون 3 تيحيد ليا الكوميونيتي وتيجيب ليا النيم يعني شكون هو اليوزر اوثنتيفيكيشن اند بريفي شكون هو اليوزر نيم بالنسبه لي انايا هو جواد الاوس باسورد هنا باش قلت لكم باش نعقلوا على الاوس باسورد كتبدا ب ا يعني ا arrobase 1 2 3 وشنو هو البروتوكول اللي عزلت هنايا هو اس اتش دابا البريف باسورد كيبدا ب بي ماجيسكول arrobase 1 2 3 وشنو هو البروتوكول دو بريف اللي عزلنا ماشي هو التريبل دي اس ماشي الدي في اس ولكن الاي اس ب 128 الى عقلتو الاي اس فيه 192 انا عزلت 128 هادو ils doivent correspondre الا غلطتي في هادو ما تدوش لا كومونيكاسيون داكوغ سي بون اوكي ها هو زادو هنايا اجوتي لو دوزيام اللي هو السويتش 192 168 2 2 تا هو بور 161 مي لا فيرسيون 3 وديما مشاش قلت لكم يفو ميو تكونوا هنا باش ما نتلفوش جاو تا ا ماجيسكول arrobase 1 2 3 هنا كيديروهم اون كلير كاينين دي سيستيم اللي كيديروهم يعني كاشي ما يشوفهمش وكاين اللي كيديروهم كاشي وكيعطيك ديك فيزي واش بغيتي تشوفهم كلير ولا لا وهذا سي بي arrobase 1 2 3 لا ميم شوز هذا سي اس اتش وهذا سي غير هذا الا عقلتو هذا ما درتش فيه ما عطانيش البريف دونك هذا نورمالمون ما فيهش بادون سويتش الا عقلتو يلا درت فيه غير دونك سكي فيه هنا البريف غنخليها زيرو غندير هنا نان يعني ما كاينش ان بروتوكول دو كريبتاج داكوغ حيت الا درتيها وهو ما فيهش ما دوش لا كومونيكاسيون اوكي ها هو جابهم ليا بجوج غندير ليه اوكي ها زادهم هنايا داكوغ دابا الا سيليكسيونيت الاول هاد 2 1 هو الروتور مشيت لا باز ام اي بي هي هذه اللي عطاني هنا ادغوات الا عقلتوها هي ليزو بار ديفو كيحل لكم هذا السيستيم سينو تقدروا تنزلوا بهاد لي ترو ايزو اورغ تي او دي انترنت دايركتور انترنت هاد دو مانجمنت ام اي بي سيستيم وتنزلها بحال دابا قلت ليه سيستيم نيم بوطون دروا قلت ليه كويري يعني صيفط ليا بحال يدير جيت وغماركي هنا شنو جاب ليا سيستيم نيم هو ار 1 يعني لا كومونيكاسيون دابا بين لاجون اللي هو لو روتور وبين لو سيرفور اس ان ان بي اللي هو دابا انا اللي خدام فيه اللي وقف عليه دايزا دونك لا ميم شوز بور فوار بلو كلير نحاولوا نديروا اون كابتور دو تران ولا شارك على لو ترافيك اللي بين لي زاجون و نسيليكسيوني هنايا اس ان ان بي باش يفلتري ليا على حساب اس ان ان بي نشوفوا لي راك لا ميم شوز نشوفوا دابا اللوكيشن بوطون دروا كويري غوماركي هو جاب ليا سال 5 هي اللوكيشن دونك صيفط ليه هو نورمالمون دابا باش هنا كيبين لي هنايا كنعرف يعني نورمالمون هو داك الجيت كيصيفطها بالاو اي دي الاو اي دي ملي وصل للروتور
قرا هذيك الاو اي دي تا هو الروتور عنده بيسكو ان اجون اس ان ام بي عنده الام اي بي كيكونترولي كيعرف شنو هما لو كويساجي وكيمشي يجيب لا فالور ديال هذيك لا فاريابل اللي عطيتو انايا في جيت وتيجيب لي لو كونتوني ديالها. كونتاكت اوكي سيستيم كونتاكت بوتون دروا كويري هو جاب لي لو كونتاكت الروكي جواب. عندي ميم اون اوبسيون انني نقدر ندير اد واتش وناجوتيهم هنا باش يبقاو عندي. remarquez هنا في هاد لا ليست لي فاريابل واتشز نيم لا ميم شوز اد يبان عندي هنايا اد واتش باش يبقى عندي كل مره الا بغيت هذا ندير ريفريش ونشوف واش تبدلات شي حاجه كيبقاو يعني عندي في اكسي رابيد. remarquez par exemple الا مشينا نحلو اوسي ديسكريبسيون. remarquez description شنو قال لي c'est un EOS software Cisco EOS software 7200 software version 15.1.4 release يعني كيعطيني دابا الديسكريبسيون ديال لو روتور. سي با نشوفوا حاجه اخرى بحال دابا الانترفيس. نمشي لهاد تابل انتري نشوف باغ اكزومبل لي زادريس فيزيك هادو فوالا قال لي هاد الانترفاس لادريس فيزيك ديالها هي هادي سي با ندير ديسكريبشن فوالا قال لي فاست ايثرنت 00 هذيك اللي ملي ليها انايا هذه هي لادريس ماك ديالها. لا فيتيس ما كيعطيك هو الفاست هذه 100 ما كيديرهاش المهم دي فهمتوا لا لوجيك دي زانفورماسيون انني ابارتير من الان ام اس يعني لو سيرفر ان نقدر نطلب لي زاجون نيمبورط كيل فالور. نديرو لا ميم شوز بسويتش نسيليكسيوني سويتش ونعاود لي ميم زانفورماسيون اللي شفتو تاع description query switch. remarquez دابا جاب لي ديال السويتش نديرها اد واتش باش تبان. الاولى اللي عطيت اي او سي هي هذه ديال هذا شو دابا ديال لينكس لان او يو خدام بلينكس. نديرو لو نو نيم سيستم نيم ها هو لو نون ديالو هو اي او يو 1. نشوفوا الكونتاكت الا عقلتو في هذا السويتش درت ما درتش لو نون بوحدو درت اون ادريس ميل هو جاب لي هنا لوكيشن الا عقلتو درت سال 4 نشوفوا شنو غيجيب ها جاب سال 4 يعني لي زانفورماسيون دابا كل اجون نقدر نتحكم ونصيفط دي ولا سي فو روماركي داكشي اللي كنصيفط ها هو هنايا فين اريتي هذا في الواش هاك جاب لي لي بروتوكول اس ان ام بي لا كومونيكاسيون بين دو 1 و 10 اللي هو السيرفر عاوتاني 10 اللي كيطلب ليها دي جيت و جيت ريسبونس عندي جيت ريكويست و جيت ريسبونس هي تراب داكوغ. مي روماركي هنايا الا حليت une information مشيت هاهي SNMP puisque كاين في la couche application il sera encapsulé في UDP d'accord هاهي simple network management protocol encapsulé في user datagram protocol source port يعني puisque هذه جايه من
هذا remarquez 161 destination. D'accord, donc je peux la même chose. Simple. Donc il a été encapsulé. نشوفوا le contenu ديالها ce qui nous intéresse. لا قلت هنايا encryption d'accord ما نقدر تقرا والو هنايا les messages regarde message réellement transféré بين le serveur ou le client d'accord في الواير شارك كاينه اون ميثود الا بغيتي ديكريبتي هادشي اللي هنا وتقراه كتسيليكسيوني نيمبورط كيل تخا هنايا ولا كيل انفورماسيون بوطون دروا كاينه بريفيرونس دو بروتوكول غتمشي لاوبن سيمبل نيتورك مانجمنت بروتوكول كليكي عليها سيليكسيوني اس ان ام بي في لا ليست هاهي وسير لهاد يوزر تيبل يوزرز تيبل دير لها ايديت واجوتي هنا بلس باش يعطيك لا مان باش تدخل اليوزر نيم وداكشي لوثنتيفيكاسيون اللي درتي حيت لو كونتوني الى شيفري ما تقدرش ديشيفريه الا ما عندكش لي كلي دو شيفرمون دونك انا شنو غندير دابا غندخل الواير شارك غنقول ليه فوالا لي كلي دو شيفرمون ديالي دونك اليوزر نيم هو جواد j'ai utilisé le MD5 ou le SHA, donc le SHA, par défaut le SHA version 1. Le password de le SHA est grand A, arrobase 1, 2, 3. Ou le protocole de cryptage est l'AES, par défaut le محدا والو, يعني محداش 128, par défaut le AES هو 128. Ou شنو هو aussi le mot de passe ديالو هي P, arrobase 1, 2, 3. اوكي remarquez دابا ولا كيبين ليا لي او اي دي تو تالور كانوا كريبتي هادو علاش حيت دخلت دابا بحال عطيت الواير شارك عطيتو لا كلي دو ديشيفرمون هو يديشيفري ليا هاد لي دابا نقدر نقرا دونك اي وحده نقدر نقرا لو كونتوني ديالها يعني لي زانفورماسيون اللي كاينين في كل وحده هو كيقول لي جيت ريسبونس وكيعطيني حتى الاو اي دي D'accord. Voilà, donc c'est pas obligatoire هذه اللي باش نوريكم بحال دابا الا درتو هذا تقدروا تقراو لي زانفورماسيون واخا كريبتي غير خص يكون عندك لي كلي دو كريبتاج ولا دو ديكريبتاج داكور دونك هادو هما لي comment on peut configurer deux ou même peut-être deux vous pouvez la configurer بحال دابا في التي بي نتوما تقدروا ديروا ان تي بي بعدا في باكيت تريسر on sait jamais بحال دابا في كيسيون ديكزامان ولا في ان تي بي sinon من بعد pour compléter les commandes il vaut mieux ديروهم في ان الا ما عندكم سويتش ديروا دو روتر ولا ماشي هو بده يكون عندكم سويتش حتى السويتش اللي كاينين في جينيس 3 ils sont pas configurables خدموا بجوج ديال لي روتر لي زادريس اي بي ديفيرونت بدلوا دي زانفورماسيون فيهم وشاك فوا حنا اللي مهم هو ان دي زانفورماسيون يوصلوا للسيرفر اس ان ام بي داكوغ كاين اوسي كما قلت تقدر دير donc SNMP serveur que ça soit version 2 ou la version 3 المهم حنا اللي كيهمني هو لا كوموند انني نشغل اون اكسيس ليست بحال فهاد اللي درنا تو تالو حنايا سيرفر جروب ادمين فيرسيون 3 اوس نقول لي اكسيس ليست c'est pas par exemple نسميها SNMP ACL ونمشي نكري
IP access list نسميها نفس السمية دونك ستاندار ماشي مشكل اس اس ان ام بي ACL وهذه هي اللي غتكون فيها بيرميت هوست l'adresse IP ديال serveur SNMP 168.2.10 داكور. هذه الا بغيتي تستعمل بحال دابا تفلتري على حساب بحال دابا تقول لهذا السويتش اللي كونفيغوريت فيه دابا هاد لا كوموند قول ليه لو سيرفور اس ان ام اس ان ام بي اللي غيطلب منك لي زانفورماسيون هو هذا يعني بيرميت سولمون انك هذا بوحدو اللي تجاوبو او اللي صيفط لك لي زانفورماسيون داكوغ. حتى هي ما سي با اوبليغاتوار كما قلت لا كوموند اوبليغاتوار هما هذوك وحده في فيرسيون 2 وهذوك جوج في فيرسيون 3 بغيتي تكمل على حسب يعني لا استراتيجي اللي عندك واش دير لي زاكسيس ليست واش جو سي با كما قلت دير ريد رايت تعطيها مود دو باس بوحدها دير دي جروب ديفيرون سي افو دو فوار. المهم الا فهمنا لو برينسيپ ديال اون سول كونفيغوراسيون راه نقدروا نطبقوا على حساب n'importe quelle stratégie اللي عندي. D'accord. Voilà donc هذا هما ال SNMP donc version 2 ou version 3 كيبقى لكم la pratique. Je vais vous donner les TP. بغيتو تعاودوا نفس TP اللي درت ك TP يعني primaire أولي ديروه غير باش تعودوا على هذا وعاد شوفوا ان تي بي اللي عنده اون لوجيك سكسيسيف يعني تبقى متبعو هو اللي كاين اللي غنعطيكم من بعد. سي بون. Donnez les feedbacks diacoms s'il vous plaît. Les autres, oui. D'accord, très bien. Très bien.